بدي منك اليوم نحن بال 2021 تطلع بكاميرتك، تتوجه برسالة لفخامه الرئيس ميشيل عون، شو بتقول له؟ كلمتين شو بتقول له؟ على فخامة الرئيس بظل هيدا الوضع اللي عم نمرق فيه بلبنان. فخامة الرئيس، أنا بعرفك أنت إنسان وطني وشريف ونظيف، بس الأوضاع السياسية بالبلد ما بدها واحد نظيف وشريف وبغار، بدها واحد قبضاي يحمل الكرباج ويبلش. الله يرضى عليك بهالأيام اللي باقية من عهدك، خلينا نشوف هالقوة يلي بتمتاز فيها بحياتك وبمسيرتك القيادية بالجيش.